السلام عليكم اختي، بخير لاباس اختي؟ هاد الصالون ديالك ها هو راه كامل، بقى خصو غير ال vernis دابا. ها هو. ال coin ديالك هو هاد ال coin هذا، بغيتي ديريهم بجوج تما ديريهم، بغيتي ديريهم على هاد الشكل كيف ما حطيناهم ديريهم، كيف ما بغيتي ديريهم ديريهم، ما عندكش مشكل. ها ال coin تبارك الله كله ليتر. ها ال côté يلا اختي اللهم يسر. المهم اللون كنتي قلتي لي بغيتيه naturel.